السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم حنان ديليس. اليوم ان شاء الله وفي اطار حلويات ديال عيد الفطر كما كتشوفوا غنحضر معكم حلوه ديال اللوز اللي الصراحه راه كتجي رائعه، مذاق رائع واشكال كما كتشوفوا جميله بزاف. بقاو معايا نشوفوا المكونات وطريقه التحضير. اول حاجه غنبداو بها هي اللوز اللي كتشوفوا هنايا. سلقته او درت عليه الماء مغلي، خليته 5 ديال الدقائق حتى 6 دقائق. كنحس بان كتحيد ليه القشره ديالو صافي، كنحيدو من الماء وكنحيد ليه القشره. كنخليه في واحد البلاطو او طاوه، كنفرش ليه سربيته وكنخليه ليله كامله حتى كينشف مزيان. كما كتشوفوا راه كيبان ناشف صافي. ودابا كنبدا كنستعملو، كنديرو باش نطحنو. هنا كما كتشوفوا عندي 500 غرام ديال اللوز، يعني نص كيلو. باش نبداو نحضروا هنا العقده ضروري خاصنا نديروا شويه. هنا عبره 250 غرام ديال السكر كنضيف اللي غادي يطحن معاه صافي، وكنطحنوا مزيان حتى كيولي عجينه ونتوقف. نجيب واحد القصعه او ممكن ديروا اي اناء صافي، وكنحط فيها العقده ديال اللوز ديالي اللي كنكون طحنتها مزيان كما كتشوفوا. نستمر بنفس الشكل حتى كنتهي من اللوز كامل اللي عندي، نص كيلو كامل اللي عندي، ونتوقف وندوز باش نبدا نضيف باقي المكونات اللي غنستعملو في هاد العقده. صافي كما كتشوفوا من بعد ما طحنتو غندوز باش كندير ماء الزهر. كندير 3 ديال المعالق. كندير هنا مستكه او المسكه الحره اللي طحنتها مع شويه ديال السكر، وكنضيف واحد المعلقه ديال الكونفيتور. ممكن تضيفوا الناباج. انا كنجمع العقده ديالي ونقول لكم من بعد شحال غنحتاج ديال المقادير. غنخلط هاد المكونات حتى يدخلوا مع العقده. من بعد فاش كندوب 2 معالق ديال الزبده، كنحيد منهم داك الماء، كنخليها على هاد اللون هذا. كنضيف معلقه صافي وكندخلها اللوز ديالي. كنشوف الا احتاجيت المعلقه الثانيه كنضيفها. كما كتشوفوا كندير بحال هكا وكنشوف واش الحلوه ديالي غتكون مجموعه، ونحاولوا نعجنوه مزيان او ندلكوه مزيان العقده ديالنا. حتى كتجمع لينا وتولي لينا كره وحده.
هنا العقده ديالي قسمتها على 3 ديال الكرات باش ندير 3 ديال الاشكال. غادي ندير كل كره اللي ما غنستعملهاش دابا في البلاستيك، واحسن حاجه اننا نحطوهم يرتاحوا حتى ننتهيو من كل وحده، ما نخلوهمش عريانين. بسم الله. دابا غادي نبداو في اول شكل. غادي ندير ليه كما كتشوفوا الفواكه المعسله. غادي نحاول ندخلها مع العقده. صافي من بعد ما كندخل ليها الفواكه المعسله ديالي كنبدا كندير حليبلات. نحاول نقادهم باش يجيوني حجم واحد. كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا وهذا القياس. نحاول نقرب لكم باش تشوفوه. كما كتشوفوا صافي وكنستمر بنفس الشكل. نحاول نصايب حليبلات نفس القياس. ماشي مشكل الا كدير معكم هكا، واني حتحاولوا تقادوهم حتى كتحصلوا على القياس اللي بغيتو. طبعا خاص ما يكونش صغير بزاف لان هي غتكون في نفس الحجم، غتبقى في نفس الحجم ديالها فاش قطعتوها. كما كتشوفوا بهذا الشكل. نستمر انا بهذا الشكل هذا حتى كنكون حليبلات بنفس القياس، وندوز باش نوريكم كيفاش غندير ليهم في التزيين.
صافي من بعد ما كنحربلهم كما كتشوفوا كنجيب هنا اللوز ايفيلي، وهنايا بياض ديال البيضه كنجي وكندير الحربل الاول كندهنو بالبياض ديال البيض غير شويه فقط، غير نحسو بان غادي يشد لينا اللوز. نحاولوا نديرو حتى من تحت. صافي نتوقفوا ونحاولوا هذا اللوز هذا نحاولوا غير نديروا ليه بيدينا هكا نهرسوه شويه. صافي نتوقفوا وكنجيب وكنحاول نروليه في هذا اللوز. كما قلت لكم ضروري خاص يتهرس باش البلايص اللي ما لصقش فيهم اللوز يلصق فيهم دوك الحبيبات الصغار بهذا الشكل هذا. نحاول نقادو. صافي من بعد ما كنديرهم في اللوز ايفيلي وكنخليهم ينشفوا شويه كندوز باش كنقطعهم بواحد السكين اللي كيكون حاد. كديروا القياس اللي بغيتو صافي. وكنمشيو انا كنعبر حتى كنسالي. كما كتشوفوا جربنا بالسكين ودابا كنجرب بهذه كتجي احسن. كما كتشوفوا كتجي بالتقطيعه مقاده. بسم الله. دابا ندوز للكره الثانيه او الشكل الثاني اللي غادي نصايب معكم. غادي نجبد العقده ديالي ونبدا نشكل كرات. نديروا القياس اللي كتبغيو، ممكن تكبروهم ممكن ديروهم صغار وممكن ديروهم القياس بهذا الشكل هذا اللي غندير انا حسب الاختيار ديالكم والذوق. كما كتشوفوا نشكلهم انا كرات وندوزو للتزيين.
ومن بعد كنجيب الجنجلان الابيض كما كتشوفوا، كنديرو فواحد الطبسيل وكنبدا كندير الكره ديالي، كنحاول نبسطها واحد شويه. صافي كندهنها بالبياض البيض وكنفندها في داك الجنجلان الابيض. من الاحسن انه يكون الابيض، لان الجنجلان البني كما كتعرفوا اللي كيكون عندنا ما كيجيش زوين، هذا كيجي احسن. صافي كنحاول ندورها مزيان حتى كتعمر بالجنجلان، وكنجيب واحد القرقاعه وكنديرها في الوسط، كنحاول نضغط حتى كنعرف ان جنيباتها شدوا في الحلوه ديالي. صافي وكنتوقف، كنحاول الجناب اللي بانوا ليا ان خاصهم مازال الجنجلان كنزيدهم وكنقادها كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، وكنستمر حتى كنتهي من الكرات كاملين بنفس الشكل. الشكل الثالث والاخير غادي كما كتشوفوا هنايا راه طحنت 3 المعالق كبار ديال الزبيب، طحنتهم مزيان حتى ولاو معسلين. كندخلهم لهاد العقده صافي. من بعد ما كندخلو كنبدا كنقطع كرات كما كتشوفوا هنا. راه كنحتاج اللوز يفيلي، كنبدا كنشكل كره القياس كما قلت لكم، كديروا القياس اللي بغيتو. كندير عليها شويه ديال بياض البيض وكنديرها في اللوز يفيلي. كنحاولوا نديروها مزيان كما كتشوفوا. بهذا الشكل هذا. ومن الفوق كندير ليها واحد السوغيز، كندخلها فيها مزيان وكنحاول نقادها عليها. ممكن ديروا سوغيز كامله وممكن ديروا نص وحده كما درت انا، درت نص وحده بهذا الشكل هذا. نستمر بنفس الشكل حتى كنتهي من الكرات كاملين، نديرهم على هذا الشكل ونتوقف.
صافي كما كتشوفوا من بعد ما خليتهم انهم يباتوا ليله كامله، لان الحلوه ديال اللوز كتبغي انها تنشف. كنحس بها قاصحه. نجيب واحد الطاوه كنفرش فيها ورق الطبخ وكنشعل الفران، كنديرو على 180 ونخليهم يطيبوا على خاطرهم من التحت. نحس بهم تحمروا شويه راه كيبانوا صافي، نحمرهم شويه من الفوق ونطفيو عليهم. ماشي مشكل الا درتو وحده حدا وحده، لانهم ما غاديش يتنفخوا، ما غاديش يتزاد الحجم ديالهم. صافي كنستفهم كما شفتوا وندخلهم الفرن يطيبوا، ونتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. دهنت عليها شويه ديال الناباج من الفوق ودخلتها حتى تشمعات، ومن بعد كنخرجها وكنديرها في كويغطات كما كتشوفوا للتزيين. نتمنى تعجبكم الفكره ديال اليوم لانها فعلا رائعه، وكما كتشوفوا راه من عقده وحده خرجنا 3 ديال الاشكال وبثلاثه النكهات. ما بقى الا نقول لكم مع السلامه والى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله.